اجي نشوفوا الجهد ديال البروجيكتورات solaires ديال ارفاليس. طفيت في داك الضوء السي عبد الجليل، ها انت الليل كيردوه بحال النهار. شوف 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 الضوء تبارك الله، شوف كنبان في الليل بحال الليل بحال النهار مع هاد البروجيكتورات solaires ديال ارفاليس. شحال لنا داك الضوء، شحال شتي، ما كاينش فرق، كاين الليل كاين النهار. بالنسبة لل qualité ديال البروجيكتورات ديال ارفاديس راه واعرة بزاف، حيت البرودويات كاملين ديال ارفاديس احسن qualité في السوق، وكل projecteur راه معاه الضمان 3 سنوات. الورقة ديال ال garantie كتكون مع كل projecteur وفيها ال cachet ديال الشركه، وال projecteur راه مقاوم للكسر بهذا الزجاج هذا اللي صحيح، زائد انه كله من الالومنيوم، وال panneau ديالو راه الكابلي ديالو فيه اكثر من 4 متر. وانت شوف ليا باش تعرف القوة ديال ال panneau ديال ارفاديس، شوف غير بالبوله العادية ديال المحل كيشارجي لك ال projecteur. ها انت البوله كتسينيفيا، ها هو test مباشرة قدامك ها انت. وال projecteur راه كيجيو معاه كاع les accessoires معاه في l'emballage ديالو في كرتونة وحده. شوف ليا ال projecteur تبارك الله كيفاش كيجي في l'emballage ديالو، احترافي وانيق. باش تطلب ال projecteur ديالك دخل الرابط اسفل الفيديو، ولا تواصل معنا على رقم الهاتف اللي كاين هنا في الشاشه، ولا تجي عندنا هنا المحل اللي كاين في حي القدس البرنوسي في الدار البيضاء، en face مع مدرسه ديال الفلك.